يلا ولك اخو القدوش السكرجي الحلبي، طب راس اختك لتحت ايري وخليك عم تسمع على السكت يا اخو المنيوكي. انا قلت لك انه ايري ما باللعب معه، والله لاشخ جمجمة كس اختك في ايري لك ابن المنيوكي. يلا القيادي الدوشكي الحلبي رفع المايك، قائد قوات 911 يا بعد عمري، وهي الضرب لعيون الشبح ابن الشهباء، قائد قوات 606 يا بعد عمري. اليوم راح اهبط ايري على نسوان اخو هالكلب هذا السكرجي الحلبي، وخلي كس اخته من ضربات زبي ما يمشي الا مطلبي. والله لا انفض ايري في حلمة اختك يا اخو المنيوك، استلم والله لا احرق شرف اختك في ايري. سكرجي الحلبي راح انيك اختك تحت الماي، راح اخلي كس اختك من ضربات ايري، اي شوي راح اخلي كس اختك يا ابن المنيوك يرفع على زبي ويصيح اي. راح اخلي كس اختك من ضربات ايري يا اخو المنيوك ما يشبه الا العيا اخو القحبة. يلا لك اخو المنيوك السكرجي راح اضرب كس اختك انا عند الاندرجي، راح انيك اختك يا ابن الفجلة، راح اخلي كس اختك تخبط من ايري تحت المجلة اخو القحبة. اليوم راح انيك اختك وقت الاذان، راح اخلي كس اختك يرفع بساحات الاعدام، راح انيك اختك اللي بسموها احلام. نايك كس اختك يا اخو المنيوك وضارب بزاز امك في المنام، راح انيك امك في الحمام، ضارب اير في طيز اختك وضارب ايرة باسلام. اختك القحبة ترشق اير بدون حنان اخو القحبة. اليوم والله لا اشق عرضك يا اخو المنيوك، راح انيك اختك بزب عمور، راح اخلي كس اختك يشبطولها الزنبورة، اخلي كس اختك تحت عاري يا اخو المنيوك، يضل ضارب ويقوش النور نور عير يا اخو المنيوك. اليوم راح انيك اختك اضربها على الساعة، راح اخلي كس اختك ينيجونه بالبضاعة، اخلي كس اختك يا اخو المعقد تحت يضل تحت زب امه، خليه عيا ابن البضاعة خلي قحبة بطيز اختك اخو المنيوكي. والله لا اشفط لك ايرة على بزاز اختك يا ابن المنيوكي، استلم number 2، والله لا اشخ في كس اختك.